لا بقول لك ايه يا تخت، بشوف خالك كده اخويا 500 جنيه سنه، الا العمليه ضنك معايا. اسم الله يا اخويا قوي. اسم الله، ما ايش ياخد الريح من البلاط يا خالو. ها ابن اختك منفض. منفض؟ منفض يعني لو شقلبته كده مش هتلاقي معاه 20 جنيه على بعض. ده انا بقول تختخ اللي حنين عليا وكويس عليا وهيفكني وقت الزحمه ووقت الازمه. والله تقول لي والله كده؟ يا خالو انا بحبك، بس اعمل ها؟ ايه؟ بحبك والله يا خالو، بس اعمل ايه ده؟ العمليه اللي من دول مبلطه خالص. عمليه ايه ده؟ اموت من الجوع يا اموت من الجوع انا ده تختخ. ما الف سلام عليك، ربنا هات الشجره يسهلها. عضبت والتعبانين زي الفحل وزي الجاموسه ازاي؟ ربنا ها؟ يسهلها علينا وعليك يا خالو. تاكل ايه انت؟ باكل فول. تاكل فول عامل فيك كده؟ اه يعني انت لو جبت لي فول هبقى زيك كده يا هتاكل، بص بس تاكل لك كل يوم 5 6 7 ترغيفه كده.